مو فيديو صلى كيف هذا كم هذا 800 800 هذا مو اسم هذا عربي مو ما أعرف هذا مو गोभी है مو गोभी هذا زهارة مو هذا زهرة गोभी مكبر गोभी مكبر गोभी ما في مني गोभी هذا كلام هذا بانغلا ما في गोभी مشان مو هذا عربي كلام زهارة اوكي زين ممتاز بدمو كلام ما أعرف أبر هذا بصل كم هذا بصل مني هذا زنجابي هذا كم هذا ريال 300 كيلو اوكي هذا انا اشيل فري واحد كيف فري مني جيب فلوس كم هذا كم قشو 100 هذا ما في هذا بدك لغاية دول اوكي زين كيف انت فيديو صلى هذا جيب هذا يوتيوب جيب مو هذا فوتو صلى انت شو الفيديو قاعد ليش زعلان لازم زعلان انت كيف من الفيديو صلى بس كلام عربي قال فرحان فرحان ما في فرحان কি হয়েছে ভাই বলেন হ্যাঁ ঠিক আছে কি হয়েছে কস না এক রেল ফাইভে কত ফাইভে কন পাম না ভাই